باجة راي جمعية نظيفة تلعب كره نظيفة، وما عندنا حتى خلفيات وما عندناش علاش نضربوا سعيد السايبي ولا غير سعيد السايبي. الصورة وما فيها كونه سعيد السايبي اختلق الحكاية هذيا، خاطر انا باش نقولها للاعلام وعلى مسؤوليتي، النادي الافريقي حبت تشري الاولمبي الباجي، هاو الكره في تونس حبوا يشريونا، وفما شكون اللي قالوا لنا حتى نخلصوا لكم prime وشهريه وما نعرف شنو، ما لقاوش السيناريو هذاك، خاطر احنا جمعية نظيفة ونلعبوا كره للكرة، كيما لعبنا مع l'Étoile، كيما لعبنا مع l'Espérance، كيما مش نلعبوا مع الجمعيات الكل، النادي الافريقي وغير النادي الافريقي، كيما لقاوش كرويا معناتها ما ينجموش يربحونا كرويا، عملوا plan B ونجحوا فيه وعملوا السيناريو هذايا. سعيد السايبي كاسكيت نتاعو ماهيش مضروبة بالكل، عامل un point في السبيطار توا، un point حجره من ال gradins عمرها ما تعمل un point، تعمل اكثر من هكايا، فهمتني؟ راسه محلول، الكاسكيت نظيفة ما فيها حتى ضربه الكاسكيت نتاعو. معناتها هذا شنو معناتها هذا؟ هذا على شنو يدل هذا؟ حاجة اخرى، الامن شد واحد من السيجومي قاعد ورا القاريته وحكاو الناس كل قالوا راهو هو اللي ضرب. السيجومي شو يعمل في جمهور باجة وعلاش محطوط الغاديكه؟ هذه الكل نقاط استفهام، هذه كل نقاط استفهام. هما عاملين plan B ونجحوا فيه، هذا اش نجم نقول. وال arbitre مشى معاهم في الحكاية، وهما خرجوا ملاعبيتهم وبعثوا l'entraîneur نتاعهم ويحبوا يهزوه لتونس. علاش تحب تهزوه لتونس؟ فما سبيطار في باجة.